لا يا انا علموله ابو كلمة سواها لي. قلت كذبه المرضى هو معلقات يلا وين؟ قال تعال من العصر انا اجوع. انت شنو بطنك ايش كبرت؟ اشواكه شنو هذا الدهوتي؟ انت ما تعرفني؟ شنو انت يا من ابو حاتم شلون تسوي لي راس ماشي ثاني؟ لا لا تخليني ما تدري اذا معجتي فوق. خذ يجوا انتهى. يجي تعال مسيس من الجبلة من اليدي من الشمال. قال لا قال لا تلبس عقال. تعال لا تعال انا موجودة ما سيس. هذا عقالك فيه، هذا عقالك عقالك لا تلبسه. اقول لك هو عقاله يا عمي انا خلنا نلبسه خلا صرت خلا تشبش. انا على ابو شيطان. تعال قطعة البليجان. لا توينين هي تزلم وسنك اليابس. يعني موسى وشرف وجه. وقاعد هذا بغت لكم عليك انا. اضحك عليك انا زلمة. لا خلني مريم، لا خلني معادل، لا خلني حنيش، لا خليك انت، لا تقولي ان انا رجلي توجعني. خلاص ابو شراب. كما خليت من عمامك. وانا احترق ابو عمامي هنا، ما طول ما غاه. احترق خيه وعويته خيه. ايه الله. جنيتي شافك واحد. ما اكل حمص. اوريتني تربه. الا اسوي؟ حمص انا ما اكل، شلون اكل حمص؟ انا طافر من الدين، عملنا ذا قلب. قلبي صار خصم المال جبارة. السبلت هذا ما يزيح منه. هذا شلون يزيح من السبلتي؟ وال heater اشتغل؟ نبغى ال heater. دور ال heater انا بتصل يا خصيخ مثل ال heater. هسه بعد ممنوع توجد صوبه. بعد على heater ي.